الحمد لله، بسم الله. ضيف جديد مع dialectuto.com. بالنسبه لهاد الفيديو غادي نشوفوا لوتي لاسو مانيتيك اللي كاين فوسط لي زوتي دو لاسو. فقط كليك هنايا ندير اوتي لاسو بوليغونال، ولو تروازيام اوتي هو اوتي لاسو مانيتيك. قبل ما نخدموا به لاحظوا قد يكون مافيشي عندكم سو فورم دو سيركل، وقد يكون مافيشي بهذا الشكل، يعني تريونغل زائد واحد سيبور بلو نوار. فقط لا كان عندكم كلافي ماجوسكول تيتافيشا بلو سيركل، كان عندكم كلافي مينوسكول تيتافيشا بهذا الشكل. غادي نفضل نخدمو كلافي مينوسكول ويبان بهذا الشكل. ليكزارسيس اللي غادي نشوفو لا فيديو هو لا سيليكسيون ديال هاد لي زيبول ديال هاد الدبي الصغير اللي كاين هنايا، ونبدل لهم لا كولور. اول شيء غندير كونترول بلس باش نزومي، ولا هذا كونترول موان تيديزومي. كونترول بلس غادي نخليها بحال هكا، وفقط كليك في هاد لو بوين ونبقى غادي هنايا. ولاحظوا فوتوشوب شنو تيدير ان فيلي. هذاك لو فيلي سي ان فيل دو سيليكسيون تيميز ما بين لوبجي اللي بغينا نسيليكسيونيو هو ليبول، وما بين لو فون اللي عندي في البيض بحال هكا، وتنبقى فقط غادي بهذا الشكل. وفوتوشوب لا بديتو البال هو اوتوماتيكمون تيدير ان كالكول، ومن بعد نرجع للمكان اللي انطلقت منه باش تسد لا سيليكسيون ونصبغها او نخدم بها كيما بغيت. غندير سيليكسيون دي سيليكسيون. اون رومارك ملي تنكون نسيليكسيوني فنقد نوقع في خطا بحال هكا. لاحظوا درت مجموعه ديال الاخطاء، هادو سابي دي بوين دونكراج. فقط نسوبريميهم، غندير سوبريمي بلو كلافيي بهذا الشكل، ومن بعد نكمل الخدمه ديالي. تاني شيء مثلا لنفرض انا بغيت نانولي هاد لا سيليكسيون، هاد لو فيلي بغيت نانوليه كاع خطا وحده، فقط نكليك على ايشاب في لو كلافي. تروازيام شوز من تنكون خدام مرات نعاون فوتوشوب مثلا نوصل لي كوان نعاونو ندير ان كليك ونكمل. يقد هو ما يستطيعش يدير ان كالكول، فانا نعاونو بدي بوين اللي كاينين هنايا. هاد لي بوين يقد هو اوتوماتيكمون يديرهم في واحد المسافه، يدير هادوك لي بوين بلا ما نكليك انا كيما حطها في هاد النقطه. فهادوك لي بوين ما تيمكن لي نتحكم فيهم. لاحظوا هنا في لا فريكونس 0 غادي ندير لا فريكونس 100، ولاحظوا هادوك النقاط المسافه بيناتهم، فيعني مسافه قريبه بيناتهم. فشحال ما كانت لا فريكونس طالعه بزاف، شحال ما ديك لي بوين دونكراج يكونوا قراب بيناتهم. شحال ما كانت لا فريكونس ضعيفه بزاف، انه فوتوشوب تينقص من هذوك لي بوين دونكراج. فغادي نفضل نخليها مثلا 42 او 50 بحال هكا. بالنسبه لو ال اي لو كونتراست، هنا غادي نشونجي لوتي. ملي تنقول لهم شونجي ما غاديش نبدل لوتي واحد اخر، فقط نكليكي على لوتي ماجوسكول وتيعطيني ان سيركل. فهاد لو ال و لو كونتراست تيخدموا في حقيقه بجوج في نفس الوقت. فالدور ديالهم شنو هو انه لو ال تيميز ما بين لوبجي اللي بغينا نسيليكسيونيوه وما بين شنو، ما بين لو فون اللي عندنا هنايا. وكذلك ملي تنقول تيميز بيناتهم تياخذ بعين الاعتبار لو كونتراست ما بين لوبجي اللي بغينا نسيليكسيونيوه وما بين لو فون اللي بغينا نخدمو به هنايا. فغادي نجي بحال هكا كليك ونبقى غادي ولاحظوا ديك لو بلس غادي نبعد على التيشيرت ديال الولد ونبقى غادي بهذا الشكل. فوتوشوب لا بديتو البال هو تيدير ان فيلي تماك، ولكن من الاحسن نعاونو ونبح الوقت. بحال هكا غادي نمشي ونسيليكسيوني هاد لي بول اللي عندنا هنايا، ونجي احنا بحال هكا. زائد غنسيليكسيوني لو دوزيام بول اللي كاين هنايا. فما ننساش لاحظوا لوبسيون فوق اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي قبل، اجوتا لا سيليكسيون، ونعاود نسيليكسيوني هذا بحال هكا. تنزيد من عندي دي بوين بهذا الشكل. تلا غلط سوبريمي بالكلافيي، وهنا لاحظوا هو ما استطاعش يدير ان كالكول، غادي نعاونو انا بدي بوين بحال هكا، ونجي بهذا الشكل هادي ونكمل النقطه اللي بديت منها. بحال هكا ندير لا سيليكسيون، ناخذ غير لوتي بانسو تهزو لا كولور اللي بغيتو، غادي ناخذ غير لو فير بهذا الشكل. و هنا غادي نلاحظوا غادي نرجع كلافي ماجوسكول، بوطون دروا نزيد لابيسور بحال هكا بهذا الشكل. نقص لوباسيتي. لحقاش علاش نقص لوباسيتي؟ الا خليت لوباسيتي 100% لاحظوا غادي يجي شيء سلبي، ما بغيتوش يكون بحال هكا. غادي فقط يكون بشكل خفيف. نقص لوباسيتي مثلا 24 او قل 12، ولاحظوا نعطيه غير بحال هكا يعني بشكل بسيط. نبدل لي كولور. ملاحظه كاين دوطخ ميثود باش نبدلو لي كولور مازال ما شفناهمش، يعني ناخذوها بشكل بسيط. خديت لوتي بانسو تاخذوا لا كولور اللي بغيتو، نقصت لوباسيتي، ومن بعد دوزت بهذا الشكل على لي بول سيليكسيون دي سيليكسيوني، وعندي لي زيبول ديال هاد الطفل الصغير بحال هكا من الاولين.
لوباسيتي ما عرفتش واش شفنا هاد لوبسيون في لوتي بانسو ملي كنا تنشرحو شنو معناه. لا كانت لاحظوا لا كانت لوباسيتي 100%، لاحظوا لوتي غندير اديسيون انولي، غنرجع لا دورتي، لاحظوا لوباسيتي 100% لا كولور تطبق 100%. كانت لوباسيتي شحال ما كانت ناقصه لا كولور تتكون منخفضه، يعني ما تطبقش 100%. هذا هو علاش من سيليكسيونيت هادو زدت واحد لوباسيتي خفيفه بزاف باش يبقاو غير التنيات هنايا. فغندير اديسيون الي فيغ لاريير، اديسيون الي فيغ لاريير، و ريزولتا فينال هو هذا اللي عندنا هنايا.